رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. أصدقت أم كنت قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم. فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. زیر کو باری کریں. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. ألقي إلي كتاب كريم. ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. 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 قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. پھر سے. ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قاطعة
قاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة فناظرة بما يرجع المرسلون فناظرة بما يرجع المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم मत खींच फिर से सुने فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون بل أنتم بهديتكم
هديتكم تفرحون بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها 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 ऊंची आवाज से ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون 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 قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين وإني عليه لقوي أمين وإني عليه لقوي أمين وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد قبل أن يرتد إليك طرفك
قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ليبلوني أأشكر أم أكفر ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم ومن كفر فإن ربي غني كريم قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون فلما جاءت قيل أهكذا عرشك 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 قالت كأنه هو قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين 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 وصدها ما كانت تعبد من دون الله وصدها ما كانت تعبد من دون الله
حسبته لجة وكشفت عن ساقيها فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان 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 وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.